اول ضربه ترجيحيه، اول ضربه ترجيحيه، المنتخب الوطني المغربي تتقدم، وهدف اول، حنان ايت الحاج تضع الكره في المرمى، 1-0. بداية في مسار تهديفي، بداية في مسار تهديفي يظهر على انه مسار ثقل غادي يمشي لاعبات المنتخب الغاني. حنان ايت حاج على تخرج الريش العديد من المباريات اليوم امام بونسو، جوزيفين افوا بونسو، تلعب في الدوري الالماني FC كارل ينا، موفقة في التصدي، كره تنفذ، مشات خديجة الرميشي نحو الكره، كانت قريبه من تسدد. ابتسام شريدي وضعت الكره ديالها، تتقدم، تسجل هدف ثاني، جوج ديال الاهداف مقابل هدف واحد. استثمار جيد للكرة، جماهير تهتز في المدرجات، صغيرات كبار شيب شباب الكل يتابع، وتحترف الدوري السعودي في الاهلي السعودي. لاحظوا التموضع، خديجة رميشي، يلا خديجة، يلا خديجة، يلا خديجة، كاين الكره في الشباك، كره في الشباك. شوفوا الكيفية تنفيذ لاعبات المنتخب الوطني المغربي. كنزه تتقدم، تسجل لدرجة أنه تبتات حارسة مرمى المنتخب الغاني وتمكنات من وضع الكرة في الشباك بكل ثقة. كرة أرضية الحارسة تابعتها بالعين المجردة، الحارسة كولان. فرحة كبيرة نرويجي، فريق مودي النرويجي. خديجة رميشي، والكرة خارج الخشبات. اوه برافو رميشي، برافو رميشي. ممتاز، هذه دفعة معنوية، بداية خديجة رميشي مشات نحو الكرة، ولكن اللاعبة الغانية لم تؤثر كرة جيدة إلى نحو النهائي، النهائي اللي تمناو دائما يكون مغربي خاص وخالص، وممكن ذلك، لما لا، ممكن ذلك. كرة مغربية تسجل مرة أخرى، مرة أخرى نواصل الطريق، مرة أخرى نواصل المسار اللي هو ناجح في هذه الكأس، في هذا المشوار الإفريقي في بلادنا. محاولات، استمرار للمحاولات، استمرار للفرص في المغربيات القادرات. خديجة رميشي، خديجة رميشي، اوه برافو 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 برافو. ألف مبروك. كرة القدم الوطنية حاضرة، كرة القدم الوطنية حاضرة. فرحة كبيرة، فرحة كبيرة لكل من ساند ولكل من يساند. المغرب حاضر، المغرب حاضر ويواصل المشوار، يواصل المشوار نحو النهائي. الحكمات تطالب لاعبات المنتخب الوطني المغربي بالتريث، ولكن الاداء والطريقة اللي كان من خلال التسجيل كانت واضحة. ان الاعلان الرسمي، وان الاعلان الرسمي على انه المنتخب الوطني المغربي يعبر نحو المقابلة النهائية. الجانب المقابل دموع لاعبات الغنيات. سنبقى مع هذه الفرحه، سنتابع هذه الفرحه. المنتخب الوطني المغربي يعبر للنهائي لمشاراة وايضا للقيام بحوار كبير، محاورة المنتخب النيجيري في نهائي سيكون كبير لا محالة هنا. الملعبة الأولى في مدينة الرباط. مسعودي. لاحظوا الطريق ولاحظوا ايضا المسار ولاحظوا ايضا الفرحة الكبيرة للاعبات المنتخب الوطني المغربي. انجاز مهم لكرة القدم الوطنيه، انجاز مهم. أوه. ثقتنا في خديجة برافو. الرميشي برافو. كانت الرميشي. كبيرة. برافو الرميشي، برافو الرميشي، برافو. تمكنت من تامين هذه الكره نحو النهائي. فرحه أوه. معك خديجة الرميشي. نحن المغرب، حاضرون قادرون، نسير دائما.